شوفوا صاحبنا هذا نحيدو من جيبو، طاح له paquet صوارد. OK، او démarre. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا الشعب الجزائري كي يعود دايخ. بسم الله، هذا الاول عقب على paquet تاع دراهم ما شافوش، الزوجة ما شافتش paquet تاع صوارد. خاوتي روح شوف، تكل على ربي. الشعب الجزائري في رمضان. استنى نشوفوا شكون اللي هز الصوارد. شوف معايا الصوارد، تبعونا مليح. شوفوا شحال يعقب عليهم واحد paquet تاع الصوارد. شوف، بسم الله، هذا الزبون رقم 3 يفوت على الصوارد normal. بسم الله، تكل على ربي. اسمع، الشعب في رمضان ولا دايخ، جاب لي ربي دايخ تاع الصح. بسم الله، المشتري رقم 4، انظروا إليه، أو دخل أو زاد دنك شو راه صار. هيا عاود démarra مسكين، يبا عقب على صوارد. هيا بسم الله، هذا المشتري رقم 4. راك تشوف السي نورية، شوف دوك هنايا، شوف، بسم الله، جا مول ال moto. هيا الرجل الشجاع، تفضل سيدي. بسم الله، قال لك شوفوا كي يعود عاود هو طفل، هاو يدنق للارض، او ما شافهاش. سبحان الله، سبحان الله. سي نوري، paquet تاع صوارد ما تشوفوش تا. والله يعني. توحد ربي يا. سبحان. بسم الله، هذا ولاو 6 يا اخي. ايوه. 4 وزوج اللي عقبوا 6. OK، بسم الله يا الرحمن الرحيم. هاي قارات كروسة. بسم الله، دوك يهبطوا منها زوج. شوف خرج هذا راه برا راه يحوس، شوف ما عرفش واش يحوس. اي طب ما شافش دراهم. رائع جدا. روح، بسم الله، paquet تاع صوارد. روح، ها جاب عمك زوج. شوف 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 النوري. هذا الضوء وش تشوف فيه؟ قد هذا الاول، عمك الاول. بسم الله، ادخل ادخل يا ودي، حبط راسك برك. اوب اوب اوب، أوه ضربه خطيرة ضربها بكراعه ما شافهاش. بسم الله، ها معقبوا 3 من هي واحد اخرين. بسم الله الرحمن الرحيم، ما شافوهاش. او خرج يحوس هذا، انظروا اليه، وراه صاد جي دراهم ما شافهمش. والله والو يا، سبحان الله وبحمدك، سبحان الله. paquet تاع صوارد النوري. روح اتكل على ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا نشوفوا المفاجأة الكبرى، الصوارد، من الذي يرفدهم؟ شكون اللي يهزهم؟ هذا بن حلاله. قد قد. لا، بن حلال. هاو الزبون ثاني هذا داخل، هاو مسكين حاط والو ما شافهمش. هكذا خرجوا خاوتك. هاي الله يبارك، شوف المتربيات الله يبارك، شوف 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 ما شاء الله، هزتهم مباشرة direct، ما خمتش directement دخلتهم للحانوت. يعني يعطيك الصحة الأخت، يعطيك الصحة، ربي يجازيك، ربي يجازيك. شوف يجينا للمحل إن شاء الله لهنا، إن شاء الله رانا ندعوك محل كمال إنارة ثريات. عندك هدية جدا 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 رائعة جدا. شوف يعني قمة الأخلاق وقمة التربية، هزتهم مباشرة ما خمتش فيهم طول، رجعتهم جابتهم من الحانوت مباشرة، مباشرة جابتهم من الحانوت. هذه الأخت يعني نتمنى تزورينا إن شاء الله، عندك هدية مباشرة من محل كمال إنارة ثريات، هدية جيدة جدا إن شاء الله. ونتمنى من المشاهدين الكرام لا تقدروا تعاونونا ونديروا لها عمرة، صدقوني غنديروا لها عمرة. لا تقدروا تعاونونا ونديروا لها عمرة، بسم الله، لانه احنا نشجعوا هذو الاصحاب الثقة هذو، لانه الثقة نقصد بزاف بزاف. انا نشوفوا في les pages عدد السرقات اللي راهم يطلقوا فيهم الاخر ذيك، mais حابين احنا نطلقوا الله يبارك باللي كاين بنات فاميليا تاوعنا هنايا في الوطن الجزائري وفي ولاياتنا وولايات جميع الجزائر، الله يبارك ما شاء الله. يعني فتاة كيما هذه متربيه الله يبارك، لقات paquet تاع صوارد ما خمتش حتى يعني وما ترددش طول، مباشرة هزته لداخل، رغم انه كنا لداخل في غاشي يعني ماهوش حاطين معاها نهائيا، واحد ما حاط معاها، ما شفناهاش نهائيا. يعني كما شافتهاش هي وجابتها لنا ماناش راح نشوفوها هكذا. خاوتي تحياتنا اليكم، والله يا خاوتي يعني هذه حاجة تاع خير زرعت فينا الامل انه بقى فيه مازال الخير، مازال الخير، والخير باقي في امه النبي صلى الله عليه وسلم الى يوم الدين. تحياتنا اليكم خاوتي، تحياتنا اليكم.